Hi حياتي تاتي، طبعا اليوم جبت لكم شيء كلش حلو، والشي هو brand عطر جديد، yeah! وطبعا حياتي تاتي، اللي راح يوصي بالاول راح يدخل على ثلاث سحوب جوائز، والجوائز راح تكون هي كالتالي: الجوائز هي 10 أجهزة آيفون وسيارة مرسيدس، والأهم من هذا كله إنه أكو هدية كبرى، الهدية راح تكون براس السنة، يعني فد شي wow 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 حماس. وطبعا أكيد أكيد التوصيل ضمن أوروبا وراح يكون مجاني. Wow، ايش تردون بعد أكثر من هيك؟ واكيد حبايبي، اكيد اكيد شغلة ثالثة، اللي يشترك بالقناة واللي يضيف الحساب ويحط like وتعليق ويتفاعل ويانا اكيد حيحصل على هدية فد شي تجنن تجنن. ايش منتظرين؟ استعجلوا يلا، اني هم واحدة من ضمنكم. طبعا حياتي تاتي، رابط التوصية راح يكون بال bio مالتي مال التيك توك. ايش منتظرين؟ روحوا وصوا، طلبوا من العطر.